الجزء الاخر من الميكانيزم اوف هرمون اكشن خدته الميكانيزم اوف هرمون اكشن مع الدكتور مدحت في البروتين والبيبتايد والووتر سوليبل امينو اسيد ديريفاتيفز اللي هي الكاتيكولامينز اساسا. شفنا ان الحاجات دي كلها ما بتقدرش تمر في السيل ممبرين، ولذلك ربنا حاطط لها الريسبتور بتاعها على السيل ممبرين، وهو بيسموه ترانس ممبرين بروتين. ترانس ممبرين يعني عابر للغشاء الخلوي، يعني في جزء ظاهر بره وجزء مستعرض الغشاء وجزء داخل الممبرين. وشفنا ان الريسبتور بيمسك فيه اللايجند اللي هو المنشط اذا كان هرمون بره، يعمل فيه كونفورميشنال تشينج، يعمل فيه تشينج على طرفه الداخلي اللي هو بينقل الاشاره للداخل ويدي التعليمات المطلوبه لهذا الهرمون، صح؟ وشفنا اختلافات في مين اللي بينفذ الاشاره في الداخل على حسب الهرمون، صح؟ وشفنا ان الريسبتور للهرمون الواحد ممكن يبقى فيه اكتر من ريسبتور زي الكاتيكولامينز اذا كانت الفا ولا بيتا، واخدين بالنا؟ وواحد ولا اثنين ولا ثلاثه سب تايبس كتير على حسب الخليه، ومن ثم الخلايا بتستجيب لنفس الهرمون باختلاف، صح ولا لا؟ الجزء الثاني من الميكانيزم اوف هرمون اكشن بيخص الهرمونات الذائبه في الدهون، المحبه للدهون، الكارهه للماء. تخيل حاجه كارهه للماء يبقى هتمشي في الدم فري؟ لا، ما تمشيش في الدم فري، لازم تمشي في الدم ايه؟ محموله على حامل زائد في الماء وهو البروتين، وهو دائما الجلوبولين والالبومين معاه. البايندنج للالبومين بيبقى نون سبيسيفيك، كالعاده مش محتاج تكتب اي نوتس معايا في المحاضره، وهنقول على المهم في المحاضره، فاديني مخك وقلبك علشان نستفيد من المحاضره استفاده كويسه، لانها بتجمع المحاضرتين مع بعض وبتعمل تعشيق كويس مع بعض. وانا متاكد ان معظم اللي انا هقوله النهارده اتقال في المحاضره الاولى، انا بعيد عليه لان في اوفرلاب بين الاثنين، وهقول لك على الاجزاء اللي تهمني اكتر في المحاضره ان شاء الله. فما تشغل بالك، ركز معايا، الله يصلح حالكم جميعا ويوفقكم وييسر لكم امركم. الهرمون هيدروفوبيك، اسلاموفوبيك، اسلاموفوبيا، فوبيا يعني خوف منه، من الشيء او كره من الشيء اللي قبله. فهو هيدروفوبيك لكن لايبوفيليك، محب للدهون، تمام؟ العكس مع الدكتور مدحت كان هيدروفيليك ولايبوفوبيك، صح يا شباب؟ تمام. النهارده بنتكلم على مجموعه هرمونات اللي اسمها ستيرويد ثايرويد سوبر فاميلي، اللي هي بتشمل هرمونات الغده الدرقيه، ثايرويد جلاند اللي هي اساسا التي 3 والتي 4. تمام؟ ان شاء الله هيبقى معايا محاضره معاكم في الثايرويد جلاند هرمونز وفي الفيميل 6 هرمونز، الاثنين ان شاء الله بفضل الله انا هحطيهم على وزين البلوك الحالي. يبقى والستيرويدز احنا عارفينها اللي هي ايه؟ ها؟ الهرمونات اللي فيها الحلقه بتاعت الكوليسترول، الهرمونات اللي بتصنع من الكوليسترول، الحلقه المعقده لو انتم فاكرينها هنشوفها مع بعض، اللي هي ايه؟ 4 حلقات شابكين في بعض وسايد تشين اللي هي بتاعت الكوليسترول اللي اسمها ستيرويد نيوكليوس. يبقى اي هرمون فيها هذه الحلقه اسمها ايه؟ ها؟ ستيرويد هرمون، اللي هي بتشمل ايه؟ الادرينال، الادرينال كورتيكال هرمونز اللي هي مين اساسا؟ الجلوكوكورتيكويدز، واشهرهم الكورتيزون او كورتيزول، والمينرالو كورتيكويدز، واشهرهم الايه؟ التستوستيرون، تمام؟ والميل 6 هرمونز واشهرهم مين؟ التستوستيرون، والفيميل 6 هرمونز اللي هم الاستروجينز والبروجستيرون. الاستروجينز بقى حاطين لها اس لانهم مين؟ الاستيرون والاستراديول والاستريول، تمام؟ زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله بالتفصيل بعدين. ماشي يا شباب؟ يبقى دول عباره عن الايه؟ مجموعه الايه؟ الستيرويدز. مجموعه الثايرويد قلنا مين؟ التي 3 والتي 4. التي 4 بيتقلب لتي 3 في الخلايا، اذا هو اللي بيمسك في الريسبتور بالفعل هو التي 3. ماشي يا شباب؟ بيشملوا ايه كمان؟ بيشملوا الهرمون اللي طالع من فيتامين دي اللي هو مين؟ الكالسيتريول. انتوا عارفين الفيتامين دي بيتصنع برضه من الكوليسترول، اما الالترا فايلوت بتقع على الجلد بيتحول للايه؟ الكوليسترول الى فيتامين دي، والفيتامين دي بيروح يتنشط في الكبد والكلى عند 1.25 بوزيشن، يبقى 1.25 داي هيدروكسي كالسيتريول اللي هو بولي كالسيفيرول اللي هو كالسيتريول، بيبقى
هرمون. تمام؟ كان فيتامين بقى هرمون، ودي وظيفه الفيتامين دي الاساسيه، ما بيشتغلش كفيتامين، هو بيديني حاجه تتقلب الى هرمون. ماشي يا شباب؟ وهنشوف دلوقتي مع بعض. وتاني والحاجه الاخيره اللي هي بتشتق من فيتامين A. عارفين الفيتامين A بيستخدم كفيتامين في الرؤيه، لا وكانتي اوكسيدنت، انما هو بيديني الصوره الحامضيه بتاعته اسمها ريتينويك اسيد، هو هرمون من نفس العيله دي وله نفس الميكانيزم اوف اكشن، وهنشوف مع بعض ان شاء الله بالتفصيل. مفهوم يا شباب؟ مفهوم لغايه دلوقتي؟ تمام. طبعا الصوره دي اتعرضت عليكم بطريقه او اخرى في الفسيولوجي وفي الباثولوجي وفي البايوكيمستري وفي كل اللي هي الايه الجلاندز المختلفه اللي بيسميها ايه؟ اندوكراين جلاند. تمام؟ بس هل الهرمونز كلمه هرمون بتطلع من دول بس؟ لا، احنا لسه بنقول فيتامين دي وفيتامين ايه اهوت، وهنشوف حاجات تانية كتير ما بتطلعش من جلاند، بتطلع من مجاميع مختلفة من الخلايا، ما بتطلعش من اندوكراين جلاند، هي غدة وحيدة في في الجسم بتنتج الحاجة ديت، انما الحاجات التانية ممكن تنتج من اكتر من نوع من الخلايا، في اكتر من نوع من بوزيشن، في اكتر من تيشو، وما بنسميهاش اندوكراين، هو هرمون وكل حاجة لكن مش اندوكراين. ماشي يا شباب؟ فالانترودكشن دي انا متاكد ان عدت عليكم كلها، لكن هنستعرضها علشان نتاكد من المعلومه. ايه هو الهرمون؟ اتفضل. الهرمون هو عباره عن ايه؟ عن ناتشرال ماستر كنترولينج اورجانيك كيميكال. هو اورجانيك، كيماويه، ماده كيماويه اورجانيك. ماستر كنترولينج، كلمه هرمون نفسها يعني ماستر، اصلها في اللغه اللاتينيه. تمام؟ الماستر كنترولر. ليه؟ لأن إحنا في انتجريشن وهوميوستاسيس في جسمي، صح؟ بيقوم به إيه؟ تو سيستمز، النيرفس والهرمونات. وظيفتهم إنهم يعملوا إيه؟ كوردينيشن لكل جسمنا علشان الهوميوستاسيس يبقى مظبوط وزين الرينج الإيه؟ الفسيولوجيكال، لا يزيد عنه ولا ينقص عنه ويعمل أمراض. مفهوم يا شباب؟ هو ده الهرمون، صح؟ طيب بيطلع منين؟ بيطلع بكنترولد أماونت، مش بيطلع عشوائي، بيطلع بكنترولد أماونت فروم سبيشاليزد جروب اوف سيلز. تمام؟ او جلاند زي ما انا لسه قايل، صح؟ تمام. طيب بيتشال في الدم او في البودي فلويدز ان جنرال، لا اما فري لو كان ووتر سوليبل، لا اما بروتين باوند لو كان ووتر انسوليبل. طبعا كلمه انسوليبل دي غلط، هو السوليبيليتي قليله. تمام؟ لان في جزء فري برضه زي ما هنشوف مع بعض بالتفصيل شويه، جزء صغير جدا فري وجزء كبير محمول على البروتين، بس الجزء الفعال هو جزء صغير جدا ده، وفي توازن بينهم، ده يقل يسيب اكتر. تمام؟ كل ما ده يقل يقوم اللي رابط يسيب، لان في توازن بين الاثنين. ماشي يا شباب؟ ولو البروتين نفسه كميته قلت او زادت، لان البروتين بينتج من الليفر مينلي. تمام؟ لو البروتين كميته قلت او زادت ياثر في الصوره الهرمونيه، رغم ان الغده شغاله تمام. تمام؟ لانه يعتبر خزين، الباوند ده يعتبر ايه؟ ستورج فورم. ماشي يا شباب؟ ففي الحاله الهرمونات بتاعه اليوم اللي هي الستيرويد ثايرويد فاميلي، لازم تبقى عينيك كطبيب اما يبقى في مشاكل صحيه للبروتين كمان. هل البروتين نورمال؟ يبقى دلوقتي المشكله كلها على الجلاند. تمام؟ وبعدين بيروح فين؟ كونفيد، محمول على، بيروح فين؟ يستهدف ايه؟ الخلايا المستهدفه، ويروح للتارجت سيلز. يعني ايه تارجت سيل؟ يعني عليها فانكشنال ريسبتور، يعني خلايا هو ماشي في الدم اهوت بيقول يا جماعه مين ياخد البضاعه بتاعتي، صح؟ ما بياخدهاش ولا حاسس بيه ولا سامعه الا اللي عنده ايه؟ ريسبتور. يعني ايه عنده ريسبتور؟ لازم شوف انا كاتب الكلمه دي بالقصد، فانكشنال ريسبتور. يعني ريسبتور ايه؟ طبعا لازم يبقى سبيسيفيك يا محمد، الله ينور عليك. لا ده هنقوله في مواصفات الريسبتور، انما فانكشن يعني ايه؟ يعني لما يمسك فيه الهرمون يعمل حاجه، صح؟ ما يبقاش ميوتنت ريسبتور بايظ، صح؟ ما يبقاش حاجه اسمها ديكوي ريسبتور، في حاجه اسمها ايه؟ ديكوي ريسبتور. يعني الريسبتور الكاذب بيعمل ايه هذا الريسبتور؟ يمسك الهرمون وهو ملوش ديل في الخليه. يبقى هو عمل ايه؟ بفرنج للهرمون، حرم الخلايا الاخرى من الهرمون. تمام؟ وده نوع من الكنترول. اما يكون خلاص جالنا هرمون وقال لنا التعليمات المطلوبه ولسه جاي بيخبط على الباب، يا عم روح شوف شغلك بقى، نقوم نطلع له مين؟ الديكوي ريسبتور، الخلايا كده تقوم مطلع سحبه الريسبتور الفعال وتقوم حاطه له ايه؟ ديكوي ريسبتور. دي حاجه اسمها داون ريجوليشن. اسمها ايه؟ داون ريجوليشن للريسبتور. خلاص احنا خدنا التعليمات وهننفذ يا عم،
تمام؟ فما فيش داعي ايه تخبط علينا تاني، صح؟ طيب بيعمل ايه في التارجت سيل؟ انيشيت لونج او شورت تيرم ترانزيت او بيرزيستنت ميتابوليك وديفلوبمنتال وبيهيفيرال افكتس، صح ولا لا؟ مش الهرمون بيعمل كده؟ احنا بنكبر ليه؟ بننمو ليه؟ لان في حاجه اسمها جروث هرمون وجروث فاكتورز، صح ولا لا؟ بتدي تعليمات انقسم انقسم انقسم. طيب وكمان ايه؟ ديفرنشيتنج، اعملي ديفرنشيشن، اعملي شويه كابج، اعملي البنكرياس، ديفرنشيشن، صح ولا لا؟ السلوكيات، ايه الفرق في الطفوله بيننا وبين البنات؟ مفيش. يحصل بلوغ نبدا نخبط في الحيطان، صح ولا لا؟ تستيرون يطلع نخبط في الحيطان، صح؟ البنات يفضلوا ايه هاديين واحنا نخبط في الحيطان، صح ولا لا؟ ده اللي بيحصل، ميتابوليك. شايفين نصوم يطلع ايه؟ الجلوكاجون والادرينالين ويعملوا لي بريك داون اوف جلايكوجين، وشفتوا الكلام ده في سنه اولى، صح ولا لا؟ كلنا يتوقف العمل ده، يبقى ده ترانزيت، صح ولا لا؟ يبقى ده ترانزيت، يبقى بيعمل المطلوب. الهرمون الواحد خد بالك مش شرط يدي تعليمات للتنفيذ بس، لا، ممكن يكون وظيفته حاجه ثانيه. ممكن يبقى اسمه ايه؟ تروفيك هرمون. تروفيك هرمون، يعني ايه تروفيك هرمون؟ زي جونادوتروبين او تروفين، ده بتطلع من الايه؟ من الهايبوثالاموس الى البيتيوتري، تمام؟ علشان تطلع الايه؟ الهرمونات اللي هي الاف اس اتش والال اتش. يبقى بينشط غده اخرى عشان تطلع هرمونات، هو ما بيعملش حاجه مباشره، تمام؟ ممكن يشتغل على غده اخرى علشان ينميها الاول وبعدين يقول لك ريزم، زي التي اس اتش مثلا، ده تروفيك هرمون، ما بيشتغلش حاجه هو كميتابوليزم، لا ده بيقول للغده الدرقيه اجباري، يعمل لها ماتيوليشن وتكبر في الحجم وفي الوظيفه وينشط افراز هرمونها، يبقى ده اسمه تروفيك هرمون. انما الهرمون اللي بيروح للخلايا الطرفيه عشان يعمل تعليمات اللي احنا بنقول عليها دي اسمه ايه؟ اللي احنا بنقول عليها اسمه ايه؟ بريفرال هرمون، اسمه ايه؟ بريفرال هرمون، تمام. الهرمونات مع بعض زي ما احنا شايفين كوكتيل مع بعض، صح؟ بيشتغلوا ايه؟ لا اما يشتغلوا ايه؟ في شكل سينرجيزم، تعاضد، كل واحد ينشط الثاني، وجود هرمون بكميه صغيره جنب هرمون بكميه كبيره يخلي ده يشتغل شغل عظيم جدا، اختفاء الكميه الصغيره من الهرمون ده يخلي ده ولا كانه موجود، دي اسمها ايه؟ السينرجيزم، اللي هو ايه؟ اكبر من اديتيف، اكبر من ايه؟ من اديتيف، يعني ده بيعمل 5% وده بيعمل 10%، مجموعهم 15%، ده اسمه اديتيف. انما 5% و10% اما يكون كل واحد لوحده، انما مع بعض يعملوا لك 50%. جت منين الزياده دي؟ حاجه اسمها ايه؟ سينرجيزم. او بيرميسيفنس، هرمون يسمح لواحد يعمل، ما بيشاركش، لكن وجوده بيخلي ده يشتغل. زي التوجيه بالظبط كده، اسمه بيرميسيف، تمام؟ او انتاجونيزم، يعارضوا بعض، ماشي يا شباب؟ تمام. طيب وان هرمون، حتى انكلودنج الهرمونات اللي احنا هنغطيها النهارده اللي هو الستيرويدز may have different effects at different concentrations. حتى نفس الهرمون مش بس different effects على different cells بسبب الديفرنت ريسبتورز والسب ريسبتور افكتورز، لا ده حتى نفس الهرمون على نفس الخلايا يعمل فيها وظائف مختلفه على حسب تركيزه. عن تركيز واطي يعمل وظائف معينه، عن تركيز عالي يعمل وظائف اخرى. ماشي يا شباب؟ دي اسمها ايه؟ هورميسيس. اسمها ايه؟ هورميسيس، اللي هو الايه؟ اكتر من وظيفه على حسب الايه؟ دوز ديبندنت افكت. ماشي يا شباب؟ كل الكلام ده مش مطلوب لا للامتحان ولا لاي شيء. انا براجع اللي اتقال وبنوركم شويه، فما تشغل بالك. ده الهرموسيس ده لو طلعت مره وسالت الدكاتره مش هيعرفوا الكلمه، فما تشغلش بالك قوي بحاجات انا ما هقولش ان هي مهمه. ماشي يا شباب؟ زي الاكشن از سبجكتيف تو بوزيتيف ونيجاتيف ايه؟ فيدباك. كمان في حاجه اسمها فيدباك. ماشي، انا جاي لي تعليمات من البيتيوتري للاوفري طلع استروجين. طب انا طلعت استروجين بكفايه، خلاص يا عم، تمام؟ الاستروجين نفسه هو يروح هناك ويقول لها شوفي انا زدت اهو لغايه انا ما جيت عندك. فالاشاره اللي جايه تزود الاستروجين تتوقف، دي اسمها ايه؟ نيجاتيف فيدباك. تمام؟ بوزيتيف فيدباك العكس، هرمون طالع بكميه صغيره يروح يستحس تطلع اكتر عشان هو يزيد، يبقى بوزيتيف فيدباك. على حسب طبيعه، مش كل الهرمونات عندها الاثنين، لا، في ممكن يبقى الاثنين موجودين وممكن واحد يبقى موجود والثاني مختفي والعكس. ماشي يا شباب؟ يبقى
اهم حاجه تبقى في دماغك ان في حاجه اسمها ايه؟ فيدباك. الجسم كله فيدباك، كل الجسم فيدباك، صح؟ بتعمل تمرين جسمك يبقى فيه ثاني اكسيد الكربون كتير، تمام، وانت ما انتش رياضي تنهج. تنهج ليه؟ لانك عندك عجز في الاكسجين في جسمك، فبتنهج بتنفس بسرعه علشان خاطر تعوض، صح ولا لا؟ الدبس، الاكسجين دبس زي ما احنا عارفينها في الفسيولوجي. ماشي يا شباب؟ اتفقنا ان التيشوز ممكن المختلفه ممكن تريسبوند لنفس الهرمون باختلاف على حسب ايه؟ نوع الريسبتور اللي هناك ومين شغال تحت الريسبتور كمان. ماشي يا شباب؟ اللي هو سب ريسبتور افكتورز، تمام؟ ده المنظر اللي جامع لي كل الايه المحاضرتين على بعض. دي جميع انواع الايه الهرمونات اللي ممكن تبقى عندي. هرمون اندوكراين، تمام، ووتر سوليبل، هيلاقي الريسبتور يشبك فيه، يدي تعليمات، منفذين داخليين مش بس ينفذوا، ده بيعظموا السيجنال، بيعملوا امبليفيكيشن. لما تمسك الميكروفون يكبر لك صوتك، يبقى دي اسمها امبليفيكيشن اللي هو التعظيم او التكبير. ازاي؟ احنا عارفين وخدنا مع الدكتور مدحت ان الاشاره تيجي للريسبتور واحد مثلا يشغل الافضيلات سايكليز يديك 1000 سايكليك ام بي. ال 1000 سايكليك ام بي يروحوا ينشطوا 500 بي كي اي. البي كي اي انزيم يعمل لك مليون مولكيول، يفسفر لك مليون مولكيول في دقيقه. يبقى اضرب 500 في مليون، مش كده ولا لا؟ يبقى بتعاظم الايه؟ السيجنال، بتعاظم السيجنال. دي كل الهرمونات بتعمل كده، مش كده ولا لا؟ طيب لو هو هرمون من بتاعي انا اللي هم مين؟ العيله ديت اللي الريسبتور بتاعها فين؟ جوه الخلايا، لان الهرمون زي ما انت شايف بيعبر السيل ممبرين كان مفيش حاجه. ليه؟ لانه لايبوفيليك، صح؟ يمسك في الهرمون ويدخل بيه فين؟ النواه، او يبقى حتى مستني الهرمون في النواه زي ما احنا هنشوف دلوقتي. يعني نصهم بيبقى في السيتوبلازم ويلتقوا هنا ويخشوا مع بعض، ونصهم بيبقى اوريدي موجود في النواه. الهرمون يعبر من جدار النواه، عباره عن ايه؟ ممبرين زي السيل ممبرين، صح ولا لا؟ يعبر يمسك في الريسبتور جوه النواه ويشتغل على الجينات مباشره. يبقى الهرمونات بتاعت اليوم اسمها لها جينوميك اكشن. لها ايه؟ جينوميك اكشن، يعني بتشتغل على الجينات، مش بتشتغل على الميتابوليزم وسيجنال ترانسكشن وسكند ميسنجر. لا، هنا السكند ميسنجر ممكن يكون ايه؟ سايكليك ام بي، سايكليك جي ام بي، كالسيوم انوزيتول ترايفوسفيت، داب، دي اي جي، صح؟ ممكن يكون نيتروك اوكسايد، ممكن يكون بروتين كاينيز في الريسبتور او سايل في السيتوبلازم، مش كده ولا لا يا شباب؟ او ممكن يكون بروتين فوسفاتيز، صح ولا لا يا شباب؟ هنا لا، السكند ميسنجر هو ايه؟ هو الهرمون ريسبتور كومبلكس نفسه، هو اللي بيروح ينفذ التعليمات. الفيرست ميسنجر هو ايه؟ الهرمون. السكند ميسنجر هو ايه؟ الهرمون ريسبتور افكتور، تمام؟ طبعا في سيجنالز اخرى مالناش دعوه بيها في الهرمونات، ان هي السيل ماتريكس اتاشمنت والنيورو ترانسميترز وحاجه زي النيتروك اوكسايد، في هرمونات بتبقى شابكه في خليه على الجدار والريسبتور شابك في خليه اخرى ويمسكوا في بعض وينشطوا بعض، اسمها جاكستا كراين اكتيفيشن. ممكن الهرمون يبقى شابك في خليه والريسبتور شابك جنبه في نفس الخليه مش فري، ويمسكوا في بعض وينشطوا خليه، اسمها اوتوكراين او انتراكراين، انتراكراين مانر. كل الكلام ده شويه بيبقى في السيتوكاينز والجروث فاكتورز، مش في الهرمونات اللي هي الايه؟ الاندوكراين. ماشي يا شباب؟ انما الرسمه مجمعه كل الايه؟ القضيه. طيب الهرمونات زي ما احنا شفنا مع الدكتور مدحت بتتقسم بكذا طريقه، صح؟ ممكن تتقسم على حسب ايه؟ المود اوف اكشن. يعني ايه المود اوف اكشن؟ يعني ادى الخلايا المنتجه وادى الخلايا التارجت، المسافه بينهم قد ايه؟ هل هم بعيد عن بعض؟ زي الغدد، الهرمونات اللي بتطلع من الغدد الاندوكراين كلها، ثيرويد بيروح لغايه طرف صباعي، صح؟ في رجلي وبيروح للراس، صح؟ يبقى في مسافات كبيره بين الايه؟ الماستر والايه؟ والتارجت سيل، صح؟ ولا هم قريبين من بعض شويه؟ يعني في سكاكه واحد بينتج حاجه وبيوزعها على سكاكه كلها، يبقى اسمها باراكراين. اسمها ايه؟ باراكراين، اللي هي الايه؟ الكنترول بالجوار، تمام؟ ولا هي خليه بتنتج الهرمون في حواليها، هي في السائل اللي حواليها عشان يرجع يمسك فيها، يبقى اسمها ايه؟ اوتوكراين. اسمها اوتوكراين. ولا هما الاثنين شابكين في الخليه نفسها عشان تحرم الاخرين من ما يبقاش سوليبل ويمسكوا في بعض كده وينشطوها، يبقى اسمها انتراكراين. ماشي يا شباب؟
دي اسمها الايه؟ المودز اوف اكشن. وانا قلت لكم على الجاكستاكراين صح ولا لا؟ في اكسترا كراين دكتور نعم. ممكن يكون هرمون بالنوعي نفس النوعين يعني مثلا؟ في هرمونات في البدايه بتبقى سيل باوند تمام، وبعد شويه بتتقطع وتبقى فري، كلامك صحيح.